القرص الطرية اللي بالعجوة أو سادة أو بالجبنة اللي بنشتريها من المحلات بأسعار غالية جدا جدا. طبعا دي معمولة بالزبدة ومخدومة بقى في البيت، ونظيفة جدا وحاجة واثقين في نظافتها. ومن جوه العجينة بتدوب في البق، شايفين حلوة ازاي وخمرانة من جوه، وطعمها تحفة وريحتها تجنن لأن هي معمولة بالزبدة والقشطة. شايفين الجمال؟ شايفين من جوه عامله ازاي ولونها الذهبي الرائع ده. يلا بينا نشوف الجمال ده احنا عاملينه ازاي. شايفين لونها؟ يلا عشان اقول لكم كل اسرار عمايل القرص الطريه الفلاحي. جبت نص كيلو دقيق نخلته، والخطوه دي مهمه جدا عشان الدقيق يبقى خالي من اي شوائب. حطيت معلقتين سكر ونص معلقه ملح ومعلقه خميره جافه كبيره، او معلقه ونص خميره جافه، ونقلب كل المكونات الجافة مع بعض. عندي 230 جرام زبدة، وحطيت عليهم معلقتين قشطة كمان عشان تدي طعم حلو للقرص. هضرب كل المكونات دي في العجانة، احطها في العجانة ونخلطها مع بعض كويس قوي في العجانة لحد ما الدقيق يتشرب كل السمنة والقشطة. ونبتدي نحط اللبن. اللبن ممكن نحط كوباية لبن او نص كوباية او كوباية الا ربع على حسب العجين ما ياخد. احط اللبن حبة حبة، محطوش مرة واحدة لحد العجينة ما تتشكل وتاخد شكل كورة كده وتبقى لينة شوية. شايفين؟ بحط اللبن حبة حبة. على قد ما تاخد العجينة اللبن. ممكن نعملها بلبن رايب او زبادي برضو بتبقى جميلة جدا، لان احنا محتاجين العجينة طرية. بعد ما تتعجن تحطها في طبق وغطيها لمدة ساعة لحد ما تخمر وحجمها يزيد زي ما انتوا شايفين كده بالشكل الجميل ده. هبتدي افرغها من الهواء واطلع منها الهواء كلها واعجنها زي ما انتوا شايفين كده، وابتدي اقطع منها القرص او القطع على قد الحجم اللي انا عايزاه. شايفين انا لما بطلع الكوره بتاعه العجين بالشكل ده او بالطريقه دي بتطلع على شكل كوره ملساء، ما بتبقاش وشها باين فيه اي تجاعيد. طبعا انا بفرغها كده من النص عشان هحشيها عجوه. العجوه دي انا حطيت عليها معلقه سمنه بلدي ودعكتها بالسمنه البلدي كويس قوي لحد ما خدت الشكل ده، وهيبقى طعمها لذيذ جدا. ممكن نحط للعجوه سمسم او مكسرات، بتبقى برضو لذيذه جدا. شايفين انا قفلت القرصه ازاي وهخليها على شكل كوره، وابتدي احطها في الصينيه او في الصاج زي ما انتوا شايفين بالطريقه دي كده بالظبط. ببتدي اقطع القطعه التانية برضو بنفس الطريقه، واحط معاها قطعه عجوه على قدها واقفل عليها العجين. شايفين العجينه طريه جدا جدا في ايدينا، يعني عايزه اقول لكم هي يعني شبه ملزقه بسيط قوي بس طريه جدا. ده سر نجاح العجينه، ان هي تفضل طريه بالشكل ده، لان هي لو ناشفه شويه القرص هتطلع ناشفه بعد ما تتخبز في الفرن، هتطلع ناشفه. زي ما انتوا شايفين كده بقطع كل القطع بالشكل ده. ممكن اعمل حبه بالمحشيين بالعجوه، وممكن اعمل كميه تانية ساده عشان ناكلها بالجبنه. بطلع قطعة العجوة على قد العجينة واسيبهم كده على شكل كور في الصاج. بعد ما بكمل الصاج كله، انا عملت صاج بالعجوة وصاج سادة من غير عجوة. بغطي على الصاج بكيس نايلون واسيبه لمدة ساعة يخمر وحجمه يزيد. بعد نص ساعة او ساعة، طبعا لازم الكيس النايلون اغطي بيه العجين او القرص علشان وشها ما ينشفش. بعد ساعة بشيل الكيس النايلون وابتدي ابططها علشان تاخد شكل الدايرة او القرصة. بجهز الاول صفار بيضة ومعلقتين لبن واضربهم مع بعض كويس قوي كده بالفرشة، اخلطهم كويس
وابتدي اشيل الكيس النايلون من على وش العجين وابطط القرص، اعملها على شكل دايرة واحدة واحدة كده لحد ما اخلص الكمية كلها. شايفين بالشكل ده؟ وبحاول اساوي المسافات عشان ما يلزقوش في بعض. وابتدي اجيب سكينة اقطع وشهم بالطريقة دي 3 خطوط، كل واحدة منهم 3 خطوط بالسكينة. بعد كده بدهن وشهم بالخليط اللي انا عملته اللي هو صفار البيض واللبن عشان تاخد اللون الذهبي الجميل اما تدخل الفرن. بكون مسخنه الفرن على 180 درجه ومجهزاه يبقى سخن جدا. بحط الصاج على الرف الفوقاني خالص لمده 10 دقايق بالظبط، 10 دقايق ما تزيدش عن كده. هتاخد اللون الذهبي الجميل ده. شايفين الروعه؟ مستويه من فوق ومن تحت ولونها ذهبي برضو من فوق ومن تحت وطريه ولذيذة جدا جدا. طبعا اول ما تطلع من الفرن لازم اكون مجهزة طبق وفيه قماشة او فوطة، وابتدي احطهم جوه الفوطة واقفل عليهم علشان ما ينشفش. بعد كده بيفضل القرص طرية ولذيذة. ممكن اشيلها في اكياس في الفريزر واطلع منها كل يوم اسخن في الميكروويف على قد ما انا عايزة، قطعتين او 3 او 4، واشيل الباقي في الفريزر. بتفضل طرية ومحتفظة بقوامها وجمالها كده لمدة اسبوع او 10 ايام. شايفين انا حطيتها في حلة فيها فوطة وابتدي اغطيها بالفوطة عشان تفضل محتفظة بالطراوة بتاعتها. شايفين الجمال؟ شايفين لونها الذهبي الجميل؟ شايفين من جوه طرية ازاي؟ والعجينة طرية وناعمة وبتدوب كده في البق وخمرانة في نفس الوقت، مش مكتومة، وطعمها وريحتها تجنن لان هي معمولة بالزبدة والقشطة. ريحة خطيرة، طعم حلو قوي قوي قوي، وطراوة وليونة اروع من اي قرص او مخبوزات تجيبوها من بره. شايفين الجمال؟ ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل الفيديوهات الجديدة، وتعملوا لايك لو الفيديو عجبكم، وتعرفوني كده وتشرفوني وتقولوا لي انتم من اي بلد بتشوفوني، وكومنت عشان اعرف رأيكم في اكلاتي وحلوياتي. والف هنا عليكم.